مين اللي بيخبط ده؟ غيرك بحبه وابقى تحت امره. جايبني مع المقاطعه. عايزه ايه؟ هطلع ترند على وضه. ايه اللي جابك؟ الراجل بتاع اوبر جابها لي. ايه اللي جابك؟ اللي جابني جاي اسجل. تسجلي ليه؟ انا ما قلتلكش يعني تعالي. ايه؟ انا اللي مش جاي اسجل معاك اصلا، جاي زيزو المايسترو. اوعى ولا انت هتقرفنا بالايفون؟ كاري فين؟ يا عم اوعى، كاري فين يا ولا؟ جوه. طب اوعى وفاتح لي فلاش. مش هتعدي من هنا. والله مش معاك ابو كاميرتين، معايا ابو تلاته. اوعى يلا. مش هعديكي من هنا. الراجل بتاع اوبر جابها لي وقال لي كان فيه خالص. اوعى. انت عايزه ايه دلوقتي؟ انا عاوز ايه؟ عايزه مني ايه؟ عاوز منك ايه؟ انت مش هتخرجي من هنا. انت رايح على فين؟ بتاعتي النهارده. بتاعتك ازاي لا مؤاخذة؟ بتاعتي خالص. يعني ايه؟ بتاعتي مدى الحياه. ليه ما ديك معاك كار ولا ايه؟ كده. طيب انا صاحب محتوى؟ هتبقى صاحب محتوى تقرفنا على انا الاكونت؟ مش هشحلك، كل ما اشوفك هصورك فيديو. اوكي. اوعى بقى يا ولا. يا ولا يخرب بيتك، انا مش قدك. اوعى. طب انا هعديك خلاص. خلاص طب عشان الناس جوه مستنيين. اوعى ايه دي بقى هعديك. يا عم فيصل. يلا عدي.